ويزو، نتكلم عن اشرف عبد الباقي. استاذ اشرف طبعا عامل مطعم جديد وبتاع، فانا حاسس ان انت ناويه تبوظي له ميزانيه المطعم. والله هو استاذ اشرف فعلا كان الافتتاح بتاعه امبارح، بس انا للاسف كنت مسافره ورجعت النهارده، فطبعا لازم اعمل له زياره واشوف ايوه الدنيا عامله ايه هناك. أيوة. لازم. رايك في الفكره؟ ممكن تعملي مشروع خاص بيكي ولا؟ والله فكره مشروع خاص دي لازم حد، يعني لازم يبقى انا اللي واقفه في المشروع علشان خاطر المشروع يمشي، عكس كده مش هيمشي. بس بصراحه شديده كل انتقادات او 90% من انتقادات مسرح مصر على ان الفنانين بيسخروا من وزن. رايك في الكلام ده؟ والله ده من زمان، لا لانه ده من ايام اسماعيل ياسين وهم بيتريقوا على بقه، وهو ذات نفسه كان بيتريق على بقه، وكان كوميدي عادي جدا يعني. فدي نوع من انواع الكوميديا، يعني ما تقنعنيش ان انا ابقى داخله لابسه لهم باليرينا وجيبونه وهم مش هيتكلموا، اكيد لا يعني. فده نوع من انواع الكوميديا، بس اللي دارس وهو اللي فاهم حاجه زي كده، لكن عكس كده ما حدش فاهم حاجه. الغريب انه بيجي الكلام ده من ناس فاهمه وناس في الوسط يعني. لا ما اعرفش الكلام ده، ما حدش قال لي في وشي. انا طول ما انا كده تمام. طب لو